هذا الفيديو رح يغير نظرتكم عن الهند. حلوة فيك تاكلها بس شهرتنا للهند. شوفوا لي هالمكان الخرافي، هدول هنن جبال الهيمالايا. لا هي البياعين بيعطونا قهوة وشاي وشو ما بدكم، يعني هيك الشوبينج هون. ليك ما أجملها. بونجور. جود مورنينج. صباحيتنا بأول يوم ببنجاب بعد هالصباح الجميل ببنجاب وضجيج المدينة كتير هيك من الصبح بتلاقوها نشيطة وكلها حيوية، صوت زمامير، صوت عجقة. ونحن جايين بوقت الأعياد تبعهم تقريبا. هلأ حنروح على المعبد الذهبي تبعهم، معبد السيخ، نفرجيكم الأجواء هونيك. مدينة مفعمة بالحياة. شربنا قهوتنا بسطح الفندق الجميل، فندق أرمادا بهالجيت. هالجيت هو السوق الرئيسي تقريبا بأمرتسار، سوق طويل يمتد تقريبا ل 2 كيلومتر، وبنهايته بيكون في الجولدن تمبل، المعبد الذهبي. نحن بعد ما وصلنا على المطار توقعنا انه يكون في شركات اتصال، بس ما لقينا. بقلب المطار، تصوروا بمطار امرتسار يلي هي عاصمة بنجاب، ما لقينا سيم كارد. حتى نزلنا بالمدينة عم ندور، حاليا ما عم نلاقي، واغلب المحلات مسكرة لانه اليوم الاحد. شكلهم بيعطلوا، وبعض المحلات بتفتح بس بوقت متأخر، الساعة 11 ونص. هلا اخر شيء دلونا على محل بعد ما مشينا لنا وقت، حنشوف اذا عنده سيم كارد، يعني حتى لسه ما لنا متاكدين اذا في سيم كارد. الشركه اللي نصحونا فيها اسمها ايرتل، بس ايرتل مسكره مثل ما شايفين المحلات اللي وراي كلها مسكره. ايرتل بنفس السوق بهالجيت بس مسكر للاسف، فما في عنا حل غير ناخذ من جيو. ان شاء الله تكون الشركه منيحه والنت فيها جيد. شكله كمان بجيو ما زبط الوضع لانه بدهم شخص هندي. How much? 50 روبية. حنطلع بالتوك توك لأول مرة. يا ساتر، ما نعمل حادث. بس حتى بجيو كمان ما لقينا، أو لقينا بس حصرا للهنود. ما رضوا يعطونا كسياح، لازم يكون معي ID هندية. شكلنا حنكون اوف لاين كل هالفتره وما معنا نت غير بالفندق. شو شعورك ونحن مفصولين عن العالم وما بنحسن نجيب سيم كارد؟ بجوز يعني تكون فرصه لنا لنستكشف المدينه اكثر لحالنا بدون انترنت، بدون ما نعرف الطرقات. انا شلون بدي استكشفها بدون جوجل مابس؟ يعني ما نعرفانين وين رايحين. التيك توك نزلنا بهي الساحة، لسه في عنا 1 كيلومتر للجولدن تمبل، المعبد الذهبي. ممنوع يفوتوا، الشرطة مسكرة الطرقات، فبدنا نضطر نكمل مشي. الغريب انه قال لي ممنوع التدخين بهي المنطقة. ما بعرف ليه. ثانك يو. لك ما بيطيروا جئرين. بالنسبة لتجربتنا الأولى، المدينة عشوائية بصراحة، يعني ما في كتير نظام وانضباط وهيك، والأجواء بالنسبة لنا كتير جديدة. اليوم يوم أحد، كتير عجقة. بنصحكم ما تعملوا غلطتنا إذا جايين لهون وتروحوا على المعبد الذهبي بأيام العطلة مثل سبت وأحد. أمرتسار واحدة من أكثر المدن الحيوية بولاية بنجاب الهندية. زيارتنا لهالمدينة رح تكون نواة لانطلاقتنا لنكتشف الهند، ومن هون صار فينا نقول ويلكم تو انديا. وأكثر شيء بتشتهر فيه مدينة أمرتسار إنها بتحتضن المعبد الذهبي، واحد من أهم المراكز الثقافية والدينية للسيخ. عدد سكان هاي المدينة حوالي 1.5 مليون نسمة. وأول شيء رح تلاحظوه بهاي المدينة هو الازدحام والكثافة المرورية، خصوصي حوالين المعابد والأسواق التقليدية.
زحمة مو طبيعية يا جماعة، بس أجواء العيد عندهم لذيذة جدا. نحن ماشيين من هذا الجنب عم نخبط بالعالم، طلع لازم نمشي من هذاك السايد. السايد اليساري هو اللي رايح دغري واليميني هو اللي جاي هيك، فهيك صارت الأمور أحسن صح؟ نحن ماشيين بالسايد اللي متعودين نمشي فيه وعم نخبط بالعالم. بلشت تظهر معالم المعبد الذهبي، ما بعرف إذا هذا هو اللي قدامنا. هناك في قبة ذهبية وقبة واحدة تانية. حاليا موجودين على بوابة المعبد الذهبي، معبد للديانة السيخية. طبعا لحتى تدخلوا على هذا المعبد أول شيء لازم تعملوه إنه بتغسلوا إيديكم، حتى حاطين هون مكان لتغسيل الإيدين. هي نوع من أنواع الاحترام والنظافة عندهم بالديانة السيخية. حاطين كمان ممنوع أبدا التدخين، وبيعتبروه شغلة مهينة إذا لقوا حدا عم بدخن بأجواء حرم المعبد الذهبي حتى قبل ما ندخل على قلب المعبد. المسافة اللي مشيناها لنوصل للمعبد كانت كتير كبيرة، ومع انه كمان مساحة الباحة المحيطة بالمعبد كتير كبيرة اضطرينا نمشي حافيين مثلنا مثل كل الناس. خلونا نشلح الأحذية تبعنا ونحطها بمكان مثل خزنات، واعطونا أرقام لهي الخزنات. بالإضافة كمان إنه تغطية الرأس شيء كتير مهم بالديانة السيخية، فلهيك أنا وعلا حطينا هذا الشال اللي بيتميز باللون البرتقالي. والمغامرة كمان ما وقفت هون، اضطرينا ننزل ببركة مي ونحن حافيين لنغسل رجلينا. والشيء الغريب إنه نفس هاي المي اللي عم نغسل فيها رجلينا في ناس كانت عم تمسح هاي المي على روسها، فتلقائيا استنتجنا إنه هاي المي مقدسة. 750 كيلو ذهب صافي بيغطوا هذا المعبد اللي انبنى من 500 سنة. تخيلوا؟ المعبد الذهبي أو اللي بيسموه الجولدن تمبل أو هرمندير صاحب التابع للديانة السيخية بمدينة أمرتسار بمقاطعة بنجاب بالهند، هو واحد من أعظم المعابد وأقدسها بالنسبة لملايين الناس حول العالم، وهو المكان الأقدس للديانة السيخية. اللي بيميز المعبد الذهبي هو تصميمه المعماري الفريد. المعبد محاط ببركة مياه مقدسة بيسموها أمريت ساروفار، واللي بتعني بالعربي بركة الرحيق. بيغطي الذهب الصافي معظم سطح المعبد، وهو الشيء اللي بيعطيه مظهر براق بيعكس أشعة الشمس بطريقة ساحرة. المعبد الذهبي مو مجرد مكان للعبادة وبس، هو مركز للتسامح والتعايش بين جميع الناس بغض النظر عن دينهم أو خلفيتهم. الكل مرحب فيه بهالمكان. يعتبر مطبخ المعبد المعروف باسم الانجار من أكبر المطابخ المجانية بالعالم. بهذا المكان بيتم تقديم الطعام بشكل مجاني لآلاف الزوار يوميا من كل الديانات والمعتقدات. حتى طريقة تقديم الطعام بهالمكان بتمثل أحد أهم قيم الديانة السيخية، واللي هي المساواة. الكل بيقعد على الأرض مع بعض بدون أي تمييز بين غني وفقير، رجل وامرأة، أو أي خلفية دينية أو اجتماعية. المتطوعين أو مثل ما بيسموهم سيفادار هن اللي بيجهزوا الأكل وبيقدموه، وهذا بيعكس مفهوم الخدمة أو سيفا اللي هو جزء أساسي من تعاليم السيخية. أما بالنسبة للعادات والتقاليد بالديانة السيخية فإلها طقوس وقيم خاصة. السيخ بيؤمنوا بإله واحد وبيعتمدوا على تعاليم غورو ناناك والتسعة غورو اللي إجوا بعده، وأحد أهم التعاليم بتقول اشتغل بجد، اذكر الله، وشارك الآخرين بما عندك. وكمان السيخ في عندهم 5 رموز مقدسة بيسموها البنج كاكار أو ال5 كي، لأنه كلهم ببلشوا بالحرف كي. أول رمز فيهم اللي هو الكيس، الشعر الطويل غير المقصوص، رمز للإيمان بتعليم الإله. والكانجا اللي هو المشط الخشبي اللي بيعتبروه رمز للنظافة والنظام. الكار اللي هو السوار الحديدي اللي بيلبسوه أتباع الديانة السيخية اللي بيرمز للقوة والاتصال الدائم بالإله. أما رابع رمز اللي هو الكربان اللي هو الخنجر اللي بتلاقوهم حاملينه، وهو بطبيعة الحال ما سلاح للهجوم، بيحملوه للدفاع عن المظلومين ونشر العدالة. وآخر رمز من ال5 كي اللي هو الكاشا، السروال القطني اللي بيرمز للطهارة والسيطرة على الرغبات. داخل المعبد في مجموعة من الطقوس والتقاليد اللي بتميزه. بقلب هذا المعبد بيتم حفظ الكتاب المقدس للديانة السيخية اللي اسمه غورو جرانث صاحب، واللي بيتم قراءته على مدار اليوم بصوت هادي. الأجواء داخل المعبد خصوصي بهي الفترة كانت مليانة بالطاقة والروحانية. أصوات الترانيم اللي بيسموها كيرتان موجودة بكل مكان. الناس بيجوا لهون مو بس للعبادة، كمان في ناس بتعمل جلسات روحية وتأمل. Hi, say hi. Gorlin? Yes. And your name? Ayushi. Ayushi? Yes. Ria. Ria. And Arab. Arif? Yes. आपका नाम? Ola. Ola. Yasin. Yasin. कौन सी कंट्री में से है?
كونسي كانتري سوريا. سوريا. طبعا هون عم بيصورونا انه نحن مشاهير، بتعرفي يعني مثل شهرتنا للهند. ويلكم. الغريب بهذا المكان انه في كمية كلاب كبيرة بتحسوها مخدرة، يعني نايمين بدون اي حراك وما في شوب لحتى يكونوا تعبانين من الشوب، نايمين مخدرين ما بعرف. وشغلة تانية غريبة انه اي حدا شافنا عم نصور يجي يتصور معنا، فانه ما بعرف بيتصوروا معنا على اساس انه اذا طلعنا مشاهير فبكون نقشت معهم. هو ما بيعرفنا. سات سري اكال بابا جي. ماما جي. سات سري اكال بابا جي. بابا جي. اوكي. تاكسي وحصة تعليم في نفس الوقت. سات سري اكال. وير جي. وير من برادر. براذر يس. وديدي ديدي. سيستر. Sister بان جي. شفتي والله سسري بلشنا قال فعلا. بان جي. and brother's wife بابي جي. بابي جي. كنا بمدينة أمرتسار بشمال غرب الهند، وتحديدا بولاية بنجاب، واللي كانت أول مكان منستكشفه بالهند، ومنها كانت انطلاقتنا لنستكشف مدن وقرى تانية كتير. أمرتسار ما انها وجهة سياحية، على الأقل إلنا كعرب، لأنه ما فيها عوامل جذب سياحية قوية سواء كطبيعة أو كأنشطة سياحية. بالعكس كانت مدينة مزدحمة جدا ونسبة التلوث فيها كمان عالية. بس كان حلو نتعرف على ثقافة أهلها وتحديدا طقوس الديانة السيخية اللي كنا بنجهلها بشكل كبير. بهذا الفيديو رح ننتقل لولاية تانية بشمال الهند اسمها هيميشال باراديش، وتحديدا لبلدات منالي وكسول اللي وللمفاجأة كان لقبها إسرائيل الصغرى. رح تعرفوا ليش خلال هذا الفيديو. السبب الرئيسي لاتجاهنا لبلدة منالي الموجودة على سلسلة جبال الهيمالايا وعلى ارتفاع 2050 متر فوق سطح البحر هي دعوة من صديقنا بدبي لحضور عرسه اللي رح تشوفوه بالتفصيل خلال الفيديو كمان. الطريق من أمرتسار لمنالي ما كان سهل، علما انه في طيران داخلي وكنا حاجزين الرحلة بس التغت بسبب عاصفة صارت بنفس اليوم. كرمال هيك اضطرينا نروح لمنالي بالبر برحلة طولها 16 ساعة متواصلة بطريق طوله 400 كيلومتر. الرحلة أبدا ما كانت سهلة والسيارة تعطلت أكثر من مرة خلال العاصفة، وبصراحة كان في شوية خوف خصوصي بالليل. القيادة ما كانت سهلة أبدا لحد ما وصلنا لنقطة عسكرية وخلونا نوقع على ورقة تخلي مسؤوليتهم من أي شيء ممكن يصير معنا، وإنه كل شيء رح يصير انطلاقا من هاي النقطة رح يكون على مسؤوليتنا الشخصية. مالي عرفان شو بدي أحكي قدام هالمنظر، يعني أنا آخر شيء توقعت إني أشوفه بالهند هذا المنظر. الاوتيل هذا اللي نازلين فيه نحن اسمه انفينيتي سكاي ريزورت، السماء اللا منتهية. الوصول لهذا الفندق بيحتاج انه تطلعوا قبل 7 سما بشوي، يعني كان جدا خطر يا جماعة. الطريق عبارة عن 28 كيرف حوالين الجبل، ومن اصعب الكيرفات او المنحنيات او الانعطافات اللي بطلعها بحياتي، بلس انه كان في مطر. هدول هن المنحنيات، هون بتيجوا زوايا، من هون الطريق مو مبين انه صعب ابدا، بس لما كنا عم نطلع بالليل، نحن وصلنا تقريبا الساعة 2 بالليل، كانت الدنيا عم تبرق وترعد وتمطر، يعني سيول، لدرجة انه الحاجز الامني اللي كان باول انعطاف تفاجأ انه نحن طالعين بهذا الوقت، وقبل ما يخلينا نطلع اعطانا ورقة هي عبارة عن تنازل شخصي مني، خلاني وقع عليه انه انا طالع على مسؤوليتي الشخصية، شو ما بيصير معي هن مو مسؤولين. فطلعنا على مسؤوليتنا الخاصة. الطريق كان عن جد من أصعب الطرقات اللي بطلعها بحياتي. طبعا هذا غير اللافتات اللي حاطينها على الطريق اللي بتقول أن تصل متأخرا خير من أن لا تصل، بيزيدوا الرعب، بيزيدوا السسبنس عندك، بس بالنهاية المخاطرة كانت مستاهلة ومستاهلة جدا. طبعا بما أنه نفسية الأستاذة علا أرستقراطية ونرجسية ومخملية واللي بدكن إياه، أخذت هي الغرفة اللي فوق اللي هي القبة، أنا أخذت غرفة هون. انت لازم ترجع غرفتك لانه كمان انت قاعد بمكان كتير حلو. بتبدلي يعني؟ لا هاي الغرفة، بننزل للدرج، هون الحمام. هلا تفرجوا على المكان الساحر. هي قبة يعني عاملينه بقلب الجبل، قبب كلها هيك الغرف ديزاينر. شايفين الإطلالة؟ هي جاكوزي كمان. بينزل كتير مطر او تلج، طبعا يعني بالتلج كتير صعب تصلوا، فنحن اجينا بوقت ممطر، بس حاليا الحمد لله في شمس. لكل غرفة الى هيك مكان سري. انا بالنسبة الي يعني مسميته سري، ما بعرف هن شو بيسموه. هي ياسين تحت. وينه صباح الخير، يا صباح النور. اطلعي على الشجرة، اطلعي. شوفوا لي هالمكان الخرافي.
هدول هن جبال الهيمالايا. هي المنطقة أغلب اللي ساكنين فيها هن من أهل التبت، إجوا قسم منهم استقروا هون. الديانة اللي هون دارجة هي الديانة البوذية، وفي كمان الديانة الهندوسية. وهي منالي بالمناسبة، هون هي تحت منالي، نحن على الجبل بمنطقة شبه شوي معزولة، يعني مو شبه شوي، بمنطقة معزولة. أنا بصراحة أول شي ندمت أول شي، وكنت كتير مرعوبة وقاعدة هيك كل الطريق عم صلي وأدعي. بس لما فقتي الصبح وشفتي هالمنظر قدامك قلتي مستاهلة ولا لا؟ أكيد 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 مستاهلة، بالذات إنه هيك بتفيق الصبح عم تسمع صوت الحيوانات والعصافير ريحة الطبيعة. لو قادرة أوصلكم الريحة اللي هم موجودة بالذات بعد المطر، يعني يا ريت لو بقدر أوصلكم إياها بالفيديو. والأجواء هيك ريلاكس، استرخاء، كتير كتير حلو المكان بصراحة، مستاهل. هلا نحن نازلين على اولد منالي، على منالي القديمة. انتبهي على مشيتك. سياراتهم صغيرة بشكل لا يعقل. هلا طلعنا اتفقنا معه على السعر، حياخد منا 1500 روبية بالنزلة و1500 بالطلعة. أنا حاليا هلأ مرعوبة كتير لأنه حننزل النزلة اللي طلعناها. هلا حتشوفوا معنا اللي كنا عم نحكي. هي شوفوا هون اذا بتطلعوا 28 كيرف او انحدار او لفة. الطريق ابدا يعني ما سلس، وعر بشكل مخيف. هدول الشجرات هن شجر تفاح، بيقولوا من أطيب التفاح موجود بهي المنطقة بين جبال الهيمالايا. بس لسه مو موسمه، فلهلا لساتهم زهر فينا نقول، لانه نحن ببداية فصل الربيع. شايفين الطريق؟ يعني لو مو حاطين هدول البيتون اللي هون كان حيكون مرعب جدا. الكاميرا مو عاطية حق المنظر اللي نحن عم نشوفه، بس يعني فيكم تستوعبوا الموضوع. هوني كمان في اوتيلات تانية على نفس المبدأ، مبدأ القبب. طبعا طلبنا تاكسي لانه جدا جدا صعب انكم تصلوا لتحت. هلا في عالم بتعمل تريكينج وهايكينج، بس بياخد ساعات يمكن او يمكن نهار كامل لتنزلوا لتحت لانه كتير فوق بالعالي. الطقس كتير حلو اليوم. نازلين هلا اول شيء على معابد هن هندوس وبوذيين لحتى نتعرف على ثقافة الشعب اللي هون. بعدين حنروح على اولد منالي. سياح كتير هنيك بيقصدوها وبيشتروا من هنيك الهدايا وتمشاي وهيك. طبعا الحرارة بالليل بتكون سالب 6. بالنهار الجو مقبول للناس اللي ما أنا بريدة، يعني أنا ماني بريد، لابس بس هذا الشيء. على لابس جاكيت، الشوفير لابس جاكيت، فمحمول يعني الوضع. أنا بالنسبة لي رواق، يعني هذا جوي. الأرض طين كلها، الأرض طين، وفي سيارات جاية من هون وسيارات من هون وسيارات من تحت. هون شكلها في جروبات سياحية. هيك السيارات شايفين الموضوع جدا صعب، يعني سيارات رايحة وجاية وعندكم منحدر مخيف. طولي بالك، طول بالك، هو بيسوق من اليمين. انا لهلا ما عم بتأقلم على فكرة انه هن بيسوقوا من اليمين، فبطلع بلاقي وحدة قاعدة بقول لها طولي بالك، بلاقي جوزها اللي عم يسوق على اليسار. دوخوني. تفرج. حاليا نحن على مدخل معبد هدمبا. هذا المعبد هندوسي بوذي، من أشهر المعالم السياحية هون بمدينة منالي، لأنه بيعملوا فيه دائما كل الطقوس الدينية، ولما بيكون عندهم أعياد واحتفالات بتتم هون بهذا المعبد، فلهيك هو كتير مهم عند أهل المدينة اللي ساكنين هون. المعبد موجود بقلب المدينة بس بقلب الغابة، لأنه المدينة أساسا هي يعني بين الغابات. هي الغابة اسمها هدمبا، فسموا المعبد باسم الغابة. كنت عم صور ورا الطقوس اللي عم يعملوها بالمعبد او قدام المعبد. مثل ما شايفين وراي هون متجمعين. كان في دق طبول وصوت اجراس، وبالنص كان في مثل منقل وحاطين فيه الشغله اللي بتتدخن، فنزل لي ايدي وما خلاني صور. شكلهم كلياتهم حششوا. شيلكم عن كل شيء، مكان المعبد خرافي، يعني بين هدول الشجرات الطوال كثير. طول الشجرة بحدود 100 متر، شيء جدا جميل. حاولنا نفوت على المعبد، الأرض كلها طين ولازم نمشي حافين، فالموضوع شوي صعب. لنفوت على المعبد لازم نشلح من رجلينا ونمشي على الطين، فكنسلنا الموضوع. ले वैसे पकड़ो
Hello, Vedic. So cute. What's your name? Kana Pandya. Kalna Baldia. My name is Ola. Hi, auntie. Hello, bole. هم بيربوا ماعز ابيض وارانب بيضة كتير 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 حلوين، بس هن كمان عاملين بقلب المعبد نوع من انواع التجارة، انه جايبين ماعز وارانب وبتتصور معهم صورة طبعا بمصاري، وحاطين كمان الزي تبع اهل منالي او اهل التب، كتير لباس حلو كمان بمصاري، فعاملينه يعني مثل بزنس صغير بقلب المعبد. بس الاجواء كتير حلوة. نحن موجودين في عجقة اليوم كأنه كان في احتفال او شيء لاهل المدينة يعني. تلاقوا كمان هون عالم عم يشتغلوا صوف طبيعي يدوي على ايدهم، وانا هي اشتريت كمان لحشة حلوة النقشة. قعدنا بمطعم اسمه جوهانسون، يعتبر أحسن مطعم موجود بكل منالي. طبعا طلبت من عندهم أكلة تقليدية هي السمكة من نهر بياز اللي بيمر من منالي. طبعا أنا طلبته بجارليك صوص، الريحة كتير طيبة. السلمون المرقط واو، كتير تفاجأت، كتير كتير طيبة. أنا عن نفسي طلبت برجر. أنا عن نفسي إنك حتندم. مو كتير جاي عبالي أجرب شغلات جديدة، فخليت لك تجارب إلك، وأنا جاي عبالي اليوم أكل برجر. ودائما الحل الأنسب للي ما بيحب السي فود يطلب سلطات. شكلها بشهي. وصلنا على المكان الثاني اللي هو مول رود أو منالي رود. بهذا المكان بتلاقوا فيه أسواق كمان شعبية، بس هون بتلاقوا أغلب سكان هاي المنطقة بينزلوا على هاي الأسواق وبيتسوقوا، مو مثل أولد منالي اللي فيها سياح. حلوة التمشاية فيه وبتشوفوا أسعار أرخص من أولد منالي، وفيه كافيات ومطاعم يعني أكيد. المكان معجوق طبعا، فيه ازدحام، مع انه نحن مالنا يعني بايام بالويكند. منالي تعد قبلة أو محج الهبيز بالعالم، الهبيين بيقصدوا هي المدينة، خصوصا الجزء القديم منها. نحن هلأ بالجزء الحديث من منالي اللي اسمه مول رود أو شارع المول، اللي هو فيه أسواق تجارية، فيه محلات بتبيع ثياب وهالقصص. أما منالي القديمة محل المعابد ومحل هالقصص، فهنيك حتلاقوا أكبر تجمع للهبيز بالعالم تقريبا. في زحمة وفي ناس رايحة لهداك الاتجاه، فنحن رايحين معهم. ما بعرف شو في هنيك بالضبط، شكله معبد أو شيء. هون عم ياخذوا أسماء، ما عرفنا شو اللي عم بيصير ورا، بس واضح انه معبد احتفال او معبد مثل ما عم تقولوا. على انت ادرى بالمعابد، صرتي ما شاء الله حولك. الله يرزقني على قد ما الهنود بيحبوا الالوان. طبعا هذا الاكل الشعبي تبعهم، شيء بيشبه الشاورما بس مو شاورما. حاليا وصلنا على اولد منالي، مدينة منالي القديمة. هون بتلاقوا فيها اسواق وكافيهات، كتير المكان حلو. هون بتلاقوا كمان كتير عالم هيبيز، هلا ما بعرف اذا حدا فيهم مبين، بس وبتلاقوا كمان هوستلات، مو اوتيلات، هوستلز. بهذا المكان كتير بتلاقوا ناس من الكيان الصوص بيجوا هربانين من الجيش وبيتخبوا هون. أهل المنطقة هون بيخبوهم وبيحبوهم كتير، وحتى في منهم بيفتحوا محلات هون، بيفتحوا هوستلات، أماكن للتصيف، وبيعيشوا هون. يعني حبيت أعطيكم كمان هي المعلومة.
عادات وطقوس أهل الهند بأعراسهم. نحن وين يا ياسين؟ نحن بمنالي عم نحضر عرس أحد أصدقائنا بدبي. اليوم عزمنا على عرسه بمنالي، هي منطقته، هي مدينته. اليوم هو يوم الحنة، العرس هذا بيمتد على يومين. أنا المفروض كان ألبس شيء اسمه كورتا، بس للأسف ما لقيت كورتا على ياسي. بس بكرة هو العرس الفعلي وجايب الكورتا معي، جايب كورتا كثير حلوة معي من دبي. الكورتا هي هذا الشيء الطويل اللي لابسه الشاب اللي قدامي، بس نوت باد، يعني القميص يفي بالغرض. هلا رايحين باتجاه الاحتفالية، احتفالية الحنة. طبعا نحن اليوم باليوم الأول من الاحتفالية، هو اسمه مهاندي داي، هو يوم الحنة. بقلب نهار بيعملوا الحنة، وبالمساء بيعملوا احتفالية. بالليل بتكون بتلبسوا أسود. بيوم الحنة بنلبس ألوان. وهي هون القعدة، يعني لسه ما إجا حدا، فأنا عم صور لكم قبل بوقت. صديقنا اللي عزمنا على العرس بيعرف إنه نحن بنحب الأراجيل، فجاب الأرجيل لهون. حطوا على الكفين تبع العريس والعروس نقطة حنة هون. My first time, oh my god. कैसा हो जाए पार्टी दारू के बाद चलो ما فيني خبركم علا قديش متحمسة هلا احكي لهم ليش. هلا بوقت الحنة عاملين برانش اكل. طبعا هن جايبين لنا الاكل تراديشنال على ورق شجر ورز عدس مقلي ومعه هيك بهارات وشغلات. ما عندنا اي فكرة انا وعلا كيف حتكون الطعمة، ولازم ناكل بايدنا على فكرة. فهو المفروض انا اخذ من هاي وخلطها مع الرز. هلا هن فينا يجيبوا لنا معلقة، بس انا حجربها مثل ما هي. He's gonna explain how to eat. If you're not able to eat, you can take it. طعمتها كتير طيبة على فكرة. It's tasty. شو رأيك ولا؟ طيبة كتير على فكرة. هلا النوع الثاني اللي حطوا لنا اياه فطر مقلي كمان مع بهارات. على فكرة الثانية أطيب من الأولانية. يعتبر هذا الفطر من أغلى أنواع الفطر الموجودة عندهم، ما بيقدموه غير بالأعراس والمناسبات. فاصوليا بيضة. ما توقعت حب الأكل، بس خلصت الصحن خليتهم يصبوا لي كمان وحيجيبوا لي رز. عم بيركبوا لنا شمسية لأنه شوب كتير وشمس. غريبة هالبلد، بالليل ناقص 6 وهلأ شوب. وبيوم الحنة بالليل بعد ما العالم خلصت الحنة وخلصوا البرانش الأكل راحوا ارتاحوا شوي، وهلأ بالمساء عاملين الحفلة الثانية. الكل بيلبس مثل فساتين رسمية وأغاني ورقص، يعني وقعدة حلوة كتير كتير. طبعا قلبنا المود من الأبيض للأسود، وهي المدخل قدامي شيء جميل جدا، خصوصي انه هذا لوني المفضل تقريبا، البيربل. واليوم الثاني هو اليوم يلي اسمه هالدي، يلي هو بيرموا فيه الكركم والالوان على بعضهم. الكركم عندهم بيرمز للجلوينج، للنضاره، فهن بيستخدموه بشكل عادي بالايام الطبيعيه لحتى يخلوا بشرتهم نضره، فهم بيستخدموه بالعرس لحتى يخلوا البهجه والنضاره والسرور تدخل على حياتهم بعد الزواج. طبعا اغلب المعازيم بيلبسوا الوان فاتحه مثل الاصفر او الابيض، بياخذوا الكركم الملون وبيرموه على بعض كرمزيه على الفرح والبهجه والسرور. غير الالوان في انواع ورود مجففه.
اليوم الثاني حتبلش مراسم العرس الفعلية. العرس الفعلي هلا حيصير بعد شوي. لبسنا اللبس الرسمي للعرس. شوفوا جمالي انا. على لبسة الليهانجا، فرجينا اياها من ورا. هي الليهانجا. وانا لابس الكورتا، قميص طويل كحلي مع بنطلون ابيض، شروال ابيض. وهلا بهي المراسم بيحكوا العهود، بيتبادلوا العهود العرسان، العريس والعروس. فرايحين هلا نحضر بعد ما كلياتنا تأنقنا وزبطنا حالنا. عرس طويل، يومين تقريبا من الصبح للمساء، يعني من 12 الظهر ل 1-2 بالليل عم بتكون الاحتفالات والفعاليات. هلا حيكون الختام. أول مراسم العرس بنروح مع أهل العريس، إذا نحن من طرف أهل العريس بنوصل لبوابة المكان اللي حيصير فيه العرس. بعدين بنمشي معه لمدة ساعة عم نهلل ونغني ونرقص له، والعروس بتكون عم تستنى على البوابة. بس نوصل على البوابة تبع العرس بيصير بين أهل العريس وأهل العروس شروط، بيصيروا بيتشرطوا على بعض، وآخر الشي بيقصوا الشريط وبيدخل العريس. بده يدفع حق انه يرجعه. هلا نحن موجودين بمدينة كاسول اللي بتبعد عن منالي حوالي ساعتين بين جبال الهيمالايا. وواحدة من أجمل التجارب اللي جربناها هون بكاسول إنه نحن أخذنا كوتيج سيستم هون، إنكم بتقعدوا بين أحضان الطبيعة وبتاخدوا أكواخ صغيرة بقلب الطبيعة حرفياً. حورجيكم هلا الكوخ اللي أنا قعدت فيه، هي البلكون وهي الفيو، النهر تحتنا مباشرة. ولأنه أغلب الوقت بيكون الجو بارد بس هلأ شوية دفى، الكوخ كله من خشب مشان يعطي حرارة. شايفين قديش هيك كوزي؟ صوبيا للدفى، تي في، كل شيء بتتوقعوه يعني موجود هون بالكوخ. حتى الواي فاي موجود هون، وفي منيو أكل كتير كبير، حتى في عندهم أكل لبناني، وهذا الشيء كتير بالنادر لتلاقوه هون بالهند. وبس تطلعوا من الكوخ لحالكم بتسمعوا صوت النهر، بتحسوا هيك بالانتعاش. بس اسمعوا وتأملوا.
بالعادة لما الناس بتفكر تاخد كوخ حتحس انه حيكونوا معزولين عن العالم. هون لا، بالعكس تماما، في كتير ناس، تعرفنا على كتير اصدقاء هون. في جدول يومي كل يوم على الساعة 8 بيجتمعوا حوالين جورة النار، بيشغلوا نار، بيغنوا، بيطلبوا اكل. في عندهم اكل من اغلب كوزينات العالم عكس كتير مطاعم هون بالهند. هذا الشيء كتير مهم. تفاجأنا لما شفنا انه في صفحة بالمنيو ليبانيز فود، في فول، فلافل، حمص. انا لهلا في براسي لون احمر من يوم العرس، صار له كذا يوم من وراء حفلة الألوان. وعلى فكرة أنا بالنسبة إلي وبظن لكثير من الناس خصوصي اللي مشتاقين للطبيعة، تجربة القعدة بكوخ بين أحضان الطبيعة أهم ب1000 مرة من أنه تقعدوا بأوتيل 5 نجوم ولا حتى 7 نجوم. هي الأكواخ تبع هذا المكان كتير حلوة. طبعا هون بيشعلوا لنا نار بالليل وبيتجمعوا العالم بيسهروا، بيكون كتير برد. فكتير الأجواء هيك كوزي يعني بصراحة. حتى عندهم بدل الأكواخ خيم، إذا حابين تاخدوا خيم يعني فيكن تاخدوا هذا الأوبشن. أما الشغلة اللي كتير عجبتني بهذا المكان إنه عندهم أكسس خاص برايفت للنهر، فحنروح عليه شوي تانية. هلو، شو الجمال، شو الجمال. طبعا المكان مثل ما قلت لكم مجهز بكل شيء، حتى هونيك في معدات رياضية للي حابب يتمرن. هون قعدات وجورة نار، مراجيح، هون الخيام للي بيحب يقعد بالخيمة ما يقعد بالكوخ. مباشرة تحتنا النهر. طبعا اللي متعود على الجيمات والمكانات الحديثة ما رح يعجبه هذا الشيء. هذا نظام التمارين الاولد سكول، اللي بيحبوا المكانات والقصص ما رح يناسبهم هالموضوع. ولا نسترخي على المرجوحة. من هون هلا بننزل على النهر، عنده برايفت اكسس للنهر. هذا الطريق مخصص لإله بس. في قطة بتجنن هون، تعي شوفي القطة. يا روحي، يا عمري، يا حياتي، ليش منحوشة هون انتي؟ نزلة شوي خطرة، بدها الواحد ينتبه لخطواته. حنوع عم بنزل وعيني على الكاميرا، فهذا الشيء غلط. انا سبقت لعلا لانه عم تنزل خطوة، فمشان ما اتنمر عليها بكل الطريق نزلت قبلها. فهلا الله يعاقبني وحاكل وقعة ما لا والي. وصلنا. عم يشتغلوا هنيك، عم يكسروا جبال، فلهيك طالع صوت مزعج شوي. على حظي بالله وقفوا شوي. نحن ضيعنا الكوخ، ما بعرف وينه، مو مبين، بس هو من هنيك مدخله هيك لفوق. وهلأ وصلنا على كاسول وعلى الهوستل اللي رح نقعد فيه اليوم. فهلأ فايتين لهون على الهوستل ونشوف شو في عندهم. هلو. Hello, welcome to Hogwarts. Hi. Finally, you've reached. ثانك يو. حتعملنا هلا جولة سريعة بالهوستل. طبعا هي الحدا اللي تواصلنا معه وشيز هوستينج اس هير بهذا الهوستل. This is The Great Hall. Yes. Our guests spend most of their time here playing pool, foosball, board games, everything. Nice. And most of the days we sit here and watch Netflix. Those days cool. are my favorites. I like the wall here Yes, this is all written by our guests. by the guests. Yes. Board games you have. Yes, we do have board games. Do you play chess? Do you want to play? We play sequence. Library. Yeah. Interesting. أحلى شيء بالهوستلات إنه الواحد بيتعرف كتير على عالم لأنه بيختلط فيهم أكتر ما يكون قاعد بالأوتيلات. ليكوا الإطلالة شو روعة. I like it here. You do? That's Yeah. great. So here people gathering, meet Yeah, they do each gather. other. So if they don't want to sit and chill in the Great Hall, they come here. Or like people who have vacation, who needs to work, no? Here, this is a silent space where you can work. We have Wi-Fi. Or like they can sit and read books that we have. I want to show you something much better than this. Oh my Come, God, let's much go. better? Yes. So I'm going to show that spot to you. And I am not going to speak.
You're gonna experience it and then tell me how you feel, okay? اوكي. هون الغرف الشيرنج بتكون بالطابق اللي تحته غرف مفردة. And then you see the view over here. the and view. there. And then look at the view over there. واو. stunning. طبعا هون الإطلالة كتير كتير حلوة، الواحد هيك بحس بالراحة والسكون والطمأنينة. كتير عن جد المناظر حلوة هون، ليك الجبال ما أجملها. واو، يعني أنا بالنسبة إلي بكفي إني هيك أقعد هون وارتاح وأتأمل بس بالمناظر الطبيعية. I noticed something, everything inspired by Harry Potter. What is the story behind it? Our founders, Yeah. they are from 90s, and that's one of the reason why they are into Harry Potter and the Hogwarts team. حاليا نزلنا على قلب المدينة لحتى نتفرج على الأسواق تبع كسول. شكل المحل جوا حلو. اغلب الشغلات اللي حتلاقوها هي شغلات خرج هيبيز. هون العالم كتير بتيجي. وهون بتكون خلصت جولتنا بأقصى الشمال الهندي. كانت تجربة خرافية وتعرفنا فيها على ثقافة أهالي مناطق منالي وكسول، وعشنا تجربة الأعراس الهندية اللي كنا على طول نشوفها بالأفلام. عن جد كانت تجربة كتير حلوة، والناس كتير طيبين، والمنطقة ساحرة بطبيعتها. ولاية جامو وكشمير بالهند، ولا أجمل من هيك. كل شي حلو ممكن تتخيل إنك تشوفه بيوم من الأيام موجود بهالمكان، بس مو دائما الصورة بتكون وردية. هالقطعة من الأرض ما عرفت الاستقرار من 75 سنة. لعنة الحرب والجغرافيا والسياسة بين الهند وباكستان تتجسد حرفيا بهالبقعة الجميلة من الأرض. الكل بده كشمير، بس ما حدا سأل كشمير شو بدها. كشمير ما كانت بيوم أرض عادية، كانت دائما محط أنظار وأطماع. القصة بلشت وقت اللي انقسمت الهند البريطانية وباكستان. وقتها كشمير ضاعت بالنص. أغلب سكانها كانوا وما زالوا مسلمين، بس اللي حكمهم بوقتها كان هندوسي، وبدل ما يقرروا مصيرهم انفرض عليهم واقع لسه لهلأ بيدفعوا ثمنه. كتير من أهل كشمير بيحسوا إنهم ما بينتموا لا للهند ولا لباكستان، وبيحلموا بكشمير حرة. بس كل حلم هون لازم يمر من نقطة تفتيش عسكرية، ومن تحت عيون العساكر، ومن وراء الأسلاك. هون الوطن ما بيتحدد بعالم، بيتحدد بالشعور وبالكرامة وبالأمان، وهي الكلمتين للأسف نادر تلاقيهم بكشمير بحسب ما سمعنا من أهل المنطقة. على الرغم من أنه الوضع كان مستقر أمنيا لما كنا هنيك، بس حسينا بالتوتر من لما طلعنا من المطار. وقتها تفاجأنا أنه خطوط الاتصال الهندية ما بتشتغل بكشمير، والعكس صحيح. وبعدها مباشرة سمعنا صوت الطيارات الحربية بالجو. وقتها حسينا في شي غلط، ولما طلعنا بالتاكسي باتجاه الأوتيل بلشنا نشوف المظاهر العسكرية والأسلحة والدبابات بالطرقات. وقتها تأكدنا من إحساسنا. الشوفير اللي طلعنا معه ما كان مبسوط، وكان واضح عدم الرضا على وشه. بس المفاجأة إنه انزعج كتير لما سألنا شو جايين تعملوا هون. بوقتها جاوبته جواب أي حدا مكاني كان رح يجاوبه: جايين نعمل سياحة بالهند ونصور فيديوهات. حسيت على وشه إنه تضايق، وبعدها قال لي هي كشمير مو الهند. بوقتها انصدمت من الجواب، لأني ما كنت عرفان طبيعة الصراع القائم هناك. لوقت ما بحثت وفهمت إنه الكشميريين بيحسوا إنه وجود الهند بكشمير انفرض بالقوة، وعاشوا سنين طويلة تحت حكم عسكري، وفي انتهاكات لحقوق الإنسان مثل الاعتقالات وحظر التجول وقطع الإنترنت وشغلات كتير. بس وبالرغم من كل هي المشاكل كشمير بتضل جنة. نحن حاليا موجودين بقلب السنتر تبع المدينة بمكان اسمه كلوك تاور، يلي هو الساعة اللي شايفينها، والساحة اللي حوالينا كلها أسواق. الشغلة الوحيدة اللي كرهناها هون إنه كتير بيزمروا، كتير ضجة، فإنه بتحس حالك إنه خلاص. يا صباح الخير. نازلين هلا نشوف الفطور بأوتيل خيبر كيف حيكون. يعني واحد من أجمل إطلالات الفنادق اللي أنا شايفها بحياتي. صوت جاري عالي، بس تفرجوا معي هالمنظر.
طبيعة كشمير جدا مميزة، يعني بتشوفوا فيها 3 مناظر ورا بعض، شجر، جبال خضراء وجبال ثلج، والتصميم الخشبي للفندق، الغرف الفندق، اللوبي، حتى من برا كتير عاطيه جمالية. والأحلى من هيك إني شايف الثلج ولابس نص كم وشورت، ماني مضطر ألبس شتوي كتير. Good morning. طبعا هلا رايحين باتجاه المسبح المغلق والمدفأ، يعني درجة حرارته تقريبا بتكون شي 27. طبعا الطريق للمسبح كتير بارد، اكل هم الرجعة. اوكي تقريبا هلا فتنا. طبعا هلا حتشوفوا الإطلالة، وهي إطلالة المسبح، شي خرافي. هونيك طبعا بتلاقوا للنساء وللرجال منفصل، في جاكوزي وساونا وغرفة بخار وفوق السبا. كشمير هي قصة شعب بين التلج والنار، بين الأمل والوجع، بس بتضل عم تنبض بالحياة، تماما مثل بحيرة دالك اللي حتشوفوها بالتفصيل بهالفيديو. أغلب السكان هون بيشتغلوا بالزراعة أو بالحرف اليدوية، مثل صناعة السجاد والشالات والحرير الكشميري المعروف بجماله. الطقس هون متقلب بالصيف، حتشوفوا بنفس الوقت جبال خضراء وجبال مكسية بالثلج، بس بشكل عام الجو بالصيف بياخد العقل. الناس هون طيبين ومتواضعين وبيحبوا الضيف من قلبهم. رغم كل الظروف الصعبة ممكن تلاقي شخص ما عنده كتير يقدمه بس مستعد يشاركك بوجبة الأكل تبعه. هي البشمينة من كشمير، بيشتغلوا فيها حوالي 8-9 أشهر. طبعا هي عبارة عن الصوف المأخوذ من التيس اللي موجود بس بجبال الهيمالايا، فهي تعتبر شغلة كتير غالية هون ومهمة، يعني هي مشهورة فيها كشمير. بتلبسوه بالصيف وبالشتاء، بالصيف بتلبسوه بيعطيكم شوية برودة، وبالشتاء بيدفي، يعني عازل حراري. طبعا بما انه نحن بكشمير قاعدين عم نشوف البشمينة والشالات الكشميرية. نحن بهي البحيرة اللي اسمها دالك، اللي موجودة بمقاطعة كشمير بالهند. هي البحيرة ساكن فيها أكثر من 35 ألف نسمة، ساكنين على أكثر من 1200 هاوس بوت، مثل هدول اللي كنا عم نفرجيكم إياهم من شوي. الهاوس بوت اللي هو البيت العائم أو البيت المتنقل، في منهم الناس ساكنين فيهم، في منهم بيأجروهم للسياح اللي بيجوا لهون. طبعا الغالبية العظمى من السكان اللي هون 99.9% إسلام. حياتهم وتنقلاتهم كلياتها حتى التسوق عندهم بقلب المي، يعني فيكم تقولوا فينيسيا فرع الهند. وعلى فكرة بما انه الغالبية العظمى اسلام، اكيد فيها مساجد. تخيلوا انه البحيرة لحالها فيها 7 مساجد، غير باقي المدينة اللي مليانة مساجد. طبعا اللي مو متعود ينام بمكان فيه مي او مكان عائم، حيفيق الصبح يلاقي حاله شوي دايخ. اللي مو متعود ابدا ينام بسفينة او بيخت، فالموضوع بالنسبة له متعب شوي. شايفين هناك في سوبر ماركت، فأنا بدي اشتري دخان ريد بلاك انيثينج. طبعا عم بضطر اشتري دخان مع اني مبطل الدخان من 5 سنين تقريبا، لسبب انه الحكومة الهندية ولسبب ما مانعة الاي سيجارتس اللي هي اجهزة الفيب. فلما اجيت بالمطار لهون اخذوها مني، ما كنت بعرف هاي المعلومة، مع انه مسموح شغلات تانية اخطر بكتير من الفيب. هي مو مسموحة بس ممكن تمرق يعني، وموجودة بكثرة. فهمتوا علي بظن؟ شغلات بتنحط بقلب هاد، اللي ما فهم يعني لهذا الآن مشكلة. thank you so much. بيمشوا بيضلوا بيبيعوا. فالمهم أخذوا مني أجهزة الفيب وتركوني بلاها، مع أني أنا وللأسف مدمن عليها. يعني أنا تارك الدخان بس مدمن على الفيب. فالحكومة الهندية وبعد 5 سنين من قطع الدخان رجعتني له. Thank you India.
هلا هي البياعين بيعطونا قهوة وشاي وشو ما بدكم، يعني هيك الشوبينج هون. وهي القهوة أنا أخذت إلي. بسموها شيكارا، القارب اسمه شيكارا. هذا عم ببيع اكسسوارز. بسم الله. Special, made by older person, age of 80 years old. مشهورين هون بالأحجار الكريمة، أحجار مختلفة ومتنوعة عم بيبيعوها، كلها صناعة كشميرية هون، صناعة محلية. This one is Paul, lotus flower of Kashmir, lotus. Special. هي زهرة اللوتس اللي هي أهم زهرة أو وردة موجودة بكشمير. طبعا الجبال اللي قدامنا هي وراها في منطقة اسمها سونامارك، بكرة حنروح عليها. منطقة تقريبا ثلجية فيها جبال عليها ثلوج. هون الجو كتير حلو. طبعا اختلاف بدرجات الحرارة مو طبيعي بالهند، يعني كل منطقة عم نروح بتختلف درجات الحرارة بين 6 و7 درجات مينيموم. على لسه عم تشرب قهوتها، مو كتير مصحصحة. لا أنا مصحصحة ومبسوطة كتير، والفيو بتشل. وعلى فكرة لاحظت إنه العالم هون كتير بتعمل رياضة، يعني هذا مثل الكاياك بيضلوا عم بجدفوا. بس هن ما عم يعملوا رياضة، هن عم يشتغلوا فعليا. يعني هذا كبير بالسن هو اللي عم بيجدف، يلي طالع كاياك بيعرف قديش الموضوع متعب. ونحن عم نحكي عن بحيرة بتمتد على 30 كيلومتر، ما صغيرة أبدا. فالموضوع جدا متعب، مو رياضة مثل ما عم تقولي يعني. عن جد الله يعينه. طبعا قبل 100 سنة من اليوم هي البحيرة كلها كانت متجمدة. خلال فصل الشتاء كانت عبارة عن مكان متجمد تماما فيكم تمشوا عليها. كل هي البحيرة. هون في جزيرة صغيرة بنص البحيرة كمان عاملينها مثل منتزه أو حديقة. طبعا في حدائق كتير ممتدة على أطراف البحيرة، منهم وأشهر واحدة فيهم هي حديقة التوليب، أزهار التوليب. هلأ نازلين نحن. نزلنا على جزيرة صغيرة اسمها تشار تشينار بقلب البحيرة. فيها تقريبا 4-5 شجرات بيعتبروهن مثل محمية طبيعية. الجو يا جماعة بياخد العقل. الجو ولا أروع ولا أجمل من هيك. نحن صح بمنطقة تعتبر ريفية نوعا ما، بس مهتمين مخدمين المنطقة. صح جزيرة صغيرة يعني ما بتطلع حجمها يمكن 500 متر يدوب. إضاءة بالسولار بانل، طاقة شمسية. العالم هون بتيجي على وقت غروب الشمس بتاخد صور بقلب البحيرة هي. الشجرات كتير حلوين. أغلب العالم بتسألنا عن من وين نحن، فبنقول لهم سوريا، فبيعرفوها باسم شام، بلاد الشام. بيعرفونا وين بالضبط إذا قلنا لهم فلسطين. عندهم حب لفلسطين بشكل مو طبيعي. على واقفة هون بس بدها تتصور. المنظر بياخد العقل يا جماعة. طبعا في كتير حدايق بهي البحيرة، منهم حديقة التوليب مثل ما قلت لكم من شوي. بدك تتصوري؟ مسمين الجزيرة على اسم هي الشجرة شينار، حتى هي الشعار الورقة تبع الشجرة. شجرة شينار هي الشجرة اللي مشهورة هون فيها منطقة كشمير. جابوها المغول وزرعوها، وبعد فترة من الوقت صارت تنزرع لحالها تطلع بشكل طبيعي، وتطالع بهي الجزيرة اللي بنص البحيرة. وقالوا لنا انه بنلاقيها بكل الحدائق يعني. وهيك شكل الورقة تبعها. حاليا وصلنا على مكان بيزرعوا فيه الخضار هون، بيسموها الفلوتينج جاردن. بيزرعوا فيها مثلا مثل خس، خيار، حتى كوكونات، قالوا لنا مانجا. بس هلا ما له موسم الزراعة، فهلا إننا زارعين هلا أعشاب بياخدون ليتغذوا عليهم الحيوانات والبقر. أنا بس عم فكر بما إنه هون السوق قديش بيعانوا لحتى يجيبوا البضائع ويوصلوها لهون. يعني في شغلات ثقيلة مثل السجاد، مثل الفازات اللي شفناهم قبل شوي، إنه توصيلهم صعب. والأصعب من هيك إنه في 35,000 شخص عايش هون. شوفي يعني المرة اللي عم بتجدف هنيك إذا بدك، يعني حتى النساء بيجدفوا. هذا ما يسمى التأقلم مع الطبيعة. بدك تتأقلمي بمحيطك بالمكان اللي انت عايشة فيه. من هون ببلش مينا بازار اللي هو السوق العائم تبعهم. هذا السوق القديم. هذا السوق القديم عمره حوالي 75 سنة،
وفي السوق الجديد اللي قطعناه من ورا عمره حوالي 25 سنة. هي النقشة الكشميرية ولباس كشميري هون مشهورة طبعا كشمير بالأقل. متخيلين يا جماعة انه هذا السوق عائم حرفيا، يعني ما فيني انزل اتمشى، بدهم يصفوا القارب لانزل اشتري. الفكرة غريبة جدا. السوق بيمتد لسه لقدام، سوق كبير يعني ما له سوق صغير. حنوقف شوي ننزل ناخذ جولة بالسوق تحت. هلا نزلنا نازلين نشوف اول محل Asian Craft House. Tie like this, 8 degrees and pull down. 14 month, one carpet is complete. 14 months. This is the back in the carpet. Look at the carpet. ليك ما أجملها يا جماعة، قالوا لنا أنه أحلى. أنا حابة هاي. ياسين عم بيقول هدي. انا حبيت هاي. أنا حبيت هاي. Now we can see the fox, the one colors. أوكي. لا. واو. And now you can fox that. عم يتغير اللون يا جماعة. هذيك صارت غامقة، هاي صارت فاتحة. احفظوا، هاي الغامقة، هاي الفاتحة. Wait a minute. And me one. صارت هاي الغامقة وهي الفاتحة. نشتري من هون يا جماعة، نشتري من هون. Look at that ones. Now we four side of walk on the carpet. You have four side in the walk like this the carpet. You have four carpets. Looking the different shade the colors. طبعا وبعد ما خلصنا تسوق بالسجاد والقماش الكشميري، كشمير كمان مشهورة بالزعفران، فاجينا كمان بمينا بازار بقلب نفس السوق هاد لنشوف محل مشهور بالزعفران. It has a structure like head and a tail. اسنانك صفرة. لا. Your teeth. Oh my god. من قد ما الزعفران قوي اسناننا ولساننا تحول لاصفر. بعد ما خلصنا شرط الزعفران هلا اجينا على محل تاني ببيع الصمديات والانتيكات تبع كشمير، جايين نتفرج. هذا كله شغل يدوي بيشتغلوه. انتقلنا لشغلة كتير مشهورين هون فيها بكشمير، هي صناعة الخشب. هلا فايتين على معمل خشب، عندهم خشبيات نتفرج كلها ديزاينات كشميرية. هي وردة اللوتس او زهرة اللوتس، سكروها تفتح وبتسكر، والميكانيزم تبعها كلها خشب 100%. How to open this؟ هذا صندوق ذهب والمجوهرات. I think I know. Can give a gift to her. One second. What did you do? I will show you one more time. Yes, that is the trick. So you have to slide here, it will open. And then This is the double compartment. طبعا كل انواع الخشب اللي هون اللي عم نشوفه هو خشب جوز 100%، من اقصى انواع الخشب واصعبها بالتشكيل. شو بتتوقعوا هذا الشيء مثلا؟ على قد ما لهم شاطرين بالصناعات الخشبية، شو ممكن تتوقعوا هذا الشيء يكون؟ This is for serving. صحن تقديم ضيافة، الشاي والضيافة. واو. هذا قبل ما ينعمل له بولش، لما بينعمل له بولش بيطلع. هذا الورق اللي مشهورين فيه، او ورق الشجرة اللي مشهورين فيه اللي اسمه تشينار، اللي ورجيناكم اياها من شوي شجرة. هذا هو الهاوس بوت اللي اخذناه، فيه غرفتين. نطلع من هون. هاي عارفينه. حنقعد بهاوس بوت اللي هو عبارة عن بيوت عائمة على بحيرة دال الموجودة بكشمير. فالسيستم هون انكم تستأجروا كل القارب، مثل ما انكم شايفين هون غرفة القعدة. طبعا كله خشب، خشب جوز. نحن القارب اللي اخذناه فيه غرفتين نوم. حورجيكم غرفة ياسين. تفضلوا على غرفتي. أكبر وأوسع وأشرح، ما شاء الله ما شاء الله. وهون الحمام يعني مع بانيو. أعزكم الله.
ما بيناسب طويلي القامة. خراب بيت عن جد خشب جوز. متعود على طرقات الام دي اف، طرقات الجوز كثير قوية. ما اضيقه. هو منيح، انا اللي كبير عليه. هاي. السلام عليكم. This is what? غسل ايديكي. Okay, washing. Okay, we thought it's the food. washing the Okay. Thank you so much. ما شاء الله. ومن باب حفظ النعمة مشان ما حتى يكبوا الأكل، دائما لما بيقدموا هذا الطبخ بيعطوا معهم أكياس. العالم بس تخلص أكل اللي ببقي بياخدوه معهم وبياخدوهم على بيوتهم، بيقدمون لأهلهم كمان مشان ما يكبوا الأكل. يعني المشاكل اللي صايرة هون بهي المنطقة إنه أهل المنطقة هي حابين ياخدوا حريتهم واستقلاليتهم عن الهند ويعملوا دولة خاصة فيهم، الدولة الكشميرية. ليش؟ لأنه عاداتهم كتير مختلفة عن عادات المناطق الثانية بالهند. بيحكوا لغة بيسموها اللغة الكشميرية، لغة مختلفة وبعيدة عن اللغة الهندية. حتى أوقات بتلاقوا أشكالهم شوي مختلفة. مع الأسف نحن لما وصلنا الجيش موجود بكل مكان، الجيش الهندي، بس الحمد لله ما في أبدا مشاكل. نحن لما وصلنا وما شفنا شيء سيء، بس شفنا أنه في حواجز أمنية، في جيش. بيصير قالوا لنا أنه عم بيصير كان مشاكل، أنه أهل هي المنطقة بدهم استقلاليتهم عن الهند، وفي جنب مأخوذ كمان من الباكستان نفس الشيء، فهن حابين يكونوا دولة مستقرة لحالهم. شرينغار هي المدينة اللي فيها المطار الرئيسي، وحنروح نتفتل بهي المدينة الحلوة. وحابة أخبركم كمان عن منطقة كتير كتير حلوة قريبة من العاصمة، تبعد حوالي 40-50 كيلو، اسمها جولمارك. المنطقة هي رحنا زرناها، كتير كتير حلوة. هي بين الجبال، باردة أكتر من العاصمة لأنه العاصمة موجودة تحت وحواليها الجبال، أما هي على الجبال مباشرة، برودة شديدة. بتلاقوا فيه شوية تلج إذا حتى جايين بالصيف، وفيها أنشطة مشهورة هي جولمارك بالسكي والتلج والنشاطات الشتوية مثل ما بيقولوا. أما بالصيف تاخذ العقل مناظر كتير كتير حلوة، وفيها كيبل كار يعتبر تاني أعلى كيبل كار موجود بالعالم بعد بلجيم. فحبينا هيك نزورها على السريع ونعمل زيارة سريعة، وقضينا فيها ليلة واحدة، وهلأ رجعنا لهون على شرينغار. وتعالوا معنا بهي الجولة. لازم نروح على الحارات الضيقة والصغيرة والأسواق الشعبية، نشوف الأسواق الشعبية. هلأ هم ما بعرف شو عم يعملوا بالضبط. أكلة حلوة، حلوة اليقطين. فيك تاكلها. السلام عليكم. هاي ليك محطوط عليها سكان، يعني صحيح نحن بأسواق شعبية بس فيك تدفع بالكرت وفيك تدفع عن طريق الموبايل.
نحن حاليا موجودين بواحدة من أهم الحدائق اللي هون موجودة بشرينغار. شرينغار بتتميز بحدائق كتير حلوة، في حديقة توليب، في حديقة نيشات، وفي حديقة مغول يلي هي شاليمار يلي نحن حاليا موجودين فيها. أهم واحدة فيهم هي حديقة التوليب، فيها كتير ورود حلوة وكلها توليب مشهورة، بس بتفتح بس مدة شهر واحد ونحن ما لحقناها، ما إلها يومين مسكرة. بتفتح بشهر 4 من كل سنة وبيفتحوا فيها أزهار التوليب. بس الحديقة الثانية اللي كتير مهمة هي حديقة مغول، بناها الإمبراطور جهانجير هدية لمرته، سماها على اسمها شاليمار باغ مغول، يلي هن المغوليين يلي كانوا موجودين بكشمير. فالحديقة مو بس حديقة نباتات وورود، كمان هي حديقة تاريخية فيها آثار قديمة مغولية، وفيها على فكرة أبنية إسلامية. اللي قدامنا يا جماعة اللي كنتوا عم تشوفوه من شوي هو طبق الوازوان الشهير، يكاد يكون أشهر طبق بكشمير، مؤلف من 7 أطباق رئيسية من اللحم و7 أطباق تانية بتكون فيجيتيريان ما فيها لحوم للناس النباتيين. فنحن نزلنا تقريبا كل شيء له علاقة بهي الأكلة. طبعا هذا الشيء اللي بيجي هون هو الأساسي البيزك، وهي الإضافات أنتوا بتختاروها على كيفكم. نحن اجينا على هذا المحل، هو واحد من اشهر المحلات الموجوده بكشمير، اسمه اهدوس، دلونا عليه وقالوا لنا انه هو اهم محل. فكره الوازوان انه بيتقدم بصحون من فضه او نحاس، هي كلمه وازوان هيك تعني. وهلا حنبلش بالاكل لانه كتير جوعانين. طبعا اهم شغله نبهونا عليها انه نبلش بهي القطعه، ولازم نبلش فيها هلا، يعني مو طيبه ابدا بس تبرد. فينا ناكل بالمعلقه وفينا ناكل بايدينا. هذا الطبق لازم نبلش فيه بسرعه. رهيب. نكهة اللحم بدون بهارات، يعني عم نستطعم بطعم اللحم مثل ما هو. انا عم حط على الكباب هلا، ومن هذا الصوص فيه نعناع، على فكرة ريحة نعناع قوية. اوكي، وهلا لندوق. انا عم تاكل وزوان بالشوكة والسكينة؟ ما عم باكل بالشوكة وبالسكينة، انا بس عم اقطع. اوكي هلا بتشوفوا، عم باكل بالمعلقة. اوعكم تجوا على كشمير وما تجربوا هاي الاكله، لانه حيروح عليكم 50% من التجربه. من أجواء المعبد الذهبي للديانة السيخية بأمرتسار، لسحر الشمال وجبال الهيمالايا بمنالي وكاسول، ولأجواء الأعراس الهندية اللي مستحيل ننساها، وصولاً للطبيعة الساحرة بكشمير المميزة بكل شيء. وصلنا أخيراً لمنار، جوهرة الجنوب الهندي، مكان بعيد عن صخب المدن، فوق تلال خضراء وكأنها مرسومة بريشة فنان. إقامتنا كانت بمنتجع بياخد العقل وإطلالته خيالية. اسم المنتجع The Grand Cliff Resort. الغرف بتطل مباشرة على مزارع الشاي. وعلى فكرة هذا المنتجع يعتبر منتجع صحي مو بس سياحي، لأنه في مركز كامل للعلاج بالطرق الهندية القديمة. وبعد شوي رح تعرفوا ليش منار واحدة من أهم الأماكن اللي ممكن تجوا تتعالجوا فيها بالهند. شو حنعمل بمنار؟ هلا حدا يستغرب من شكل شعري لانه ما عم مشطه بالمره، على قد ما في رطوبه فكل شوي بيخرب، قررت ما مشطه. هلا رايحين باتجاه الشلال اللي موجود هون. الشلال اسمه فيريكالا. بهي المنطقه وتحديدا عند الشلال بيجي يوميا او بشكل شبه يومي عدد من الافيال او صغار الفيله بيتحمموا عند هذا الشلال. طبعا هي المنطقه مشهوره جدا بمزارع الشاي، فعلى طول الطريق مزارع الشاي يمين ويسار الطريق، شكلهم كتير حلو كان. اوكي. طبعا هو كان مسكر بس خلونا نفوت نصور. توقعنا الشلال يكون اكبر من هيك بس طلع هذا هو، بس هالشقفة الصغيرة. اكلنا مقلب؟ اكلنا شوية مقلب. اكلنا مقلب. هلا هلن بس لخبركم انه في كثير شلالات بالمنطقة. هذا الشلال عاملينه شلال سياحي، ففي دخول رسوم دخول على الشخص 50 روبية، فبتلاقوا العالم هون حتى عم تسبح. هو شلال صغير، هو معبى عالم فعليا، يعني ورانا ناس، الناس بتنزل لهون وبتتسبح وبتبل رجليها على هذا الشليلة. توقعناه اكبر من هيك بكثير، مع الاسف لانه نحن سياح
ما عم نقدر نلاقي حدا من قلب المدينة هو ياخذنا على الشلالات الثانية الموجودة، لأنه المكان هون مليان شلالات، فهذا الشلال معروف للسياح أو للعالم اللي جاية بتسبح وهيك، بس مع ذلك الإطلالة كتير كتير حلوة. وهون هي مزارع الشاي، هي أوراق الشاي اللي بتتاخد وتتجفف ونشربها على فطور. كتير حلو المكان بصراحة، وأنا أول مرة بزور مزارع الشاي، كميتهم كتير كبيرة بهالمنطقة. حاليا وصلنا على المكان تبع الفيلة. هي المنطقة اسمها أناكولم. الفيلة بتيجي من قلب الغابة وبتشرب مي هون بكل هدوء قدام كل العالم. هدول العالم واقفة هون بس عم تتفرج على شكل الفيلة وهن عم يشربوا مي. الغريب بالموضوع انه هون الفيلة هدول جايين من قلب الغابة، يعني وايلد اليفنت، يعني فيلة برية، ما لهم جايين مثلا من مزرعة حيوان او شيء، فبتحسوا الشعور كتير كتير حلو. تاركينهم هيك وهن مسالمين، عرفانين انه كل العالم عم تيجي تتفرج عليهم. باليوم الثاني بمنار قررنا نروح نزور المزارع اللي موجودة هون، مزارع البهارات ومزارع بيطلعوا أعشاب طبية وشغلات. فنحن هلأ وقفنا عند أول مكان، برينجراج. هي نبتة بيعملوها زيت للشعر، بتفيد لتساقط الشعر، للشعر التعبان والتالف. شكلي حأخذ أنا منه. هي العشبة الثانية اللي وقفنا عندها اسمها شتافاري. هي بتساعد للأمراض النسائية، كل شيء شغلات نسائية بتحمي وبتساعد، والنساء بياخدوها لحتى تحسن لهم الدورة الدموية عندهم. المكان تقريبا فيه أكثر من 100 عشبة علاجية، حتى الأعشاب اللي بنستخدمها بالطبخ هن بيستخلصوا منها زيوت للعلاج. بنفس المزرعة فوق بيعملوا هن الأدوية من هي الأعشاب، يعني هن بيزرعوها هون وبيطلعوا بيعملوها أدوية وبيبيعوها منتجات طبية طبيعية. هي العشبة بيستخدموها كمزيل شعر للنساء. عاملين لي اذا بحط منها على وشي دقني حتروح. عم يخبرنا انه شجره القهوه اللي هون اللي هي مو طيبه بيستوردوا منها شركات مثل نسكافيه مثل ستاربكس ليعملوا منها القهوه تبعهم. القهوه الطيبه هي اللي اسمها ارابيكا، اللي موجوده باليمن، موجوده باثيوبيا، هذيك القهوه الطيبه اللي بتنشرب. اما هي بالنسبه لهم ما بتنشرب ابدا، يعني بياخذوا منها بس الشركات التجاريه. هي العشبه بيستخدموها للي عنده كوليسترول عالي. هي الشجره اللي موجوده قدامنا بيسموها سم الشيطان. هي كانوا يستخدموها قبل ما يخترعوا مضادات السموم بالمشافي. كان اذا حدا لدغته حيه يقطع من هي الشجره ورقتين ويحطها على مكان اللدغة، فالسم اللي موجود بقلب هي الشجرة بيتغلب على سم الأفعى، فالملدوغ بيشفى. هذا الشيء بسموه ستون بانانا، الموز الحجري. طبعا كتير كبيرة الورقة، يعني هالقد بتصير. وزن الموز الواحدة بيوصل لل 200 كيلو. وطبعا كتير قاسية ما بتتاكل. هي بياخدوها بعد ما تكبر، بدقوها بيعملوها باودر وبيستخدموها لحصى الكلية. بعد ما خلصنا الجولة طبعا وصلنا على المحل اللي بيطلعوا منه كل المنتجات هاي الطبيعية. فهلأ نحن حنشوف شو بدنا نشتري شغلات من هون. طبعا كانت الجولة كتير مفيدة، تعرفنا فيها على كتير معلومات عن النباتات، قديش النباتات بتعطينا شغلات مفيدة للصحة. فهلا هيك حابين نشتري لنا كم زيت على كم شغلة نتفرج شو في عندهم وناخذ لنا، كلها مواد طبيعية. جولتنا بالجنوب الهندي كانت سريعة كتير، وفيها كان ختام جولتنا اللي استمرت شهر تقريبا بالهند. لهيك هذا الفيديو سريع وما في نشاطات كتير مثل الفيديوهات السابقة بالهند. وصلنا على قرية بوناريجاني التراثية بمنار لحتى نحضر عرض تقليدي اسمه كتاكالي، وهو من أشهر الفنون المسرحية بجنوب الهند والمشهورة كتير بولاية كيرلا. هو مسرح راقص كلاسيكي بيرجع للقرن ال17، بيحكي قصص من الملاحم الهندوسية مثل الرامانيا. بس الغريب إنه كل العرض من دون ولا كلمة، كل شي بيعتمد على تعابير الوجه، حركات العيون وإشارات الإيد. واللبس ضخم وملون ومكياجهم تقيل وبياخد وقت طويل ليجهزوه. وعلى فكرة كل لون بوجه الممثل إله معنى، الأخضر للشخصيات النبيلة، والأحمر للأشرار، والأصفر للحكماء. الدخول كان ب300 روبية بس، يعني شي $4. عن جد كانت تجربة ما بتنتسى، حتى صار في لحظة تفاعلية مع الجمهور، وأنا أنا شاركت وورجيتهم شوي من مواهبي. وبعدها فجأة بلش عرض تاني، في نار، قتال، وتمثيل حي على المسرح. رح خليكم شوي مع هي الأجواء الحماسية.
وقبل ما نرجع على دبي قلنا لحالنا ليش ما نختم الرحلة بمكان هادي نروق فيه شوي. سمعنا عن منطقة اسمها فاركالا قريبة من مطار اسمه أصعب من حياتي ليكو قدامكم على الشاشة، واللي رح تكون رجعتنا لدبي عن طريقه. وفعلا كانت مفاجأة. شاطئ على قد ما هو بسيط على قد ما بيخطف القلب، الجرف العالي، المي الزرقاء. وهون كان ختام جولتنا بالجنوب الهندي وبالهند بشكل عام. بتمنى تكون تغطيتنا للهند عجبتكم، ونصيحة اللي ما شاف الفيديوهات السابقة يروح ويشوفها هلأ، وانتظروا فيديوهات جديدة على طول. سلام.